كاملة، اعطيني كاملة. This is humanity's tented village, and we're truly devastated to share with you that our village was hit last night by an Israeli airstrike that bombed this particular area inside the camp. This destroyed at least 11 tents, fully destroyed them. But what is more heartbreaking, that 3 people were killed, a little baby girl and 2 women. Those who survived and were injured are now homeless because their shelters were completely destroyed. But we are now, our team, Humanity team, is on the ground to provide urgent support for those homeless families, to provide them with new shelters. We couldn't have done it without your support, so we urge you and thank you and urge you to keep support the families in the Gaza. يعني إجرام على شجر، إجرام على أطفال، إجرام على شادر خيم. يعني أنشأوا أن يعني مؤسسة هيومانيتي تمام، وسترتنا تمام، وأجر يعني الاحتلال في دمه الغطرسة، في دمه إنه يشرب دم الأطفال. والحمد لله يعني راحوا اللي راحوا، وكمان يعني بنرجع بنشكر مؤسسة هيومانيتي بما قدمته يعني لهي اللحظة، يعني لا كلت ولا ملت مساعدة أهلها وشعبها فلسطين، أهلها بغزة خصوصا. يعني راحن الخيام وأجن، وبفضل ربنا وفضل الله ثم الداعمين إنهم أجوا ساندونا وعملوا لنا الخيام مباشرة. البنت طبعا عمرها 10 شهور استشهدت نصف، وزوجتي وضعها خطير حاليا في العناية في المستشفى. طبعا الخيمة كلها انحرقت بالعفش اللي فيها طبعا من شظايا الصواريخ. وبحب أنا أشكر هيومانيتي إن عملت لي خيمة جديدة. وتعرضت أيضا الخيم للدمار الكامل حرقا، حتى لم نقدر أن نستطيع النوم في هذه الخيام. شكرا لمؤسسة هيومانيتي التي قامت بإعمار الخيام وإدخال الفرحة على الأهل رغم الدمار الذي تعرضت له، لكنها أدخلت الفرحة على قلوبهم بإعمار هذه الخيام وإعادتها إلى هيكليتها كما كانت. بنشكر الأخوة في هيومانيتي على الخيم اللي عملوا لنا إياها، وجزاهم الله كل خير. نشكر مؤسسة هيومانيتي على ما قدمته من إغاثة عاجلة.